شخصية جديدة، هلا بعد دخلة مالته. What are you doing? Try to tempt me. I'm immune to it. My brother, you've been pretending. اختاريت الصداقة، ما اختاريت غير شيء. اوه، جو شتاء صار. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ما هذا؟ ملاك جانا، ملاك. هاي قاعدة تلعب. هذا محط خشمه، حط خشمه بالنص. ال play مالته وردي، PlayStation محمول. هلا بعد دراجاتهم. okay، ولو كل شيء مبين. روح في اليابان، في اليابان، انه اليابان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي، واليوم عندنا الحلقة الثالثة من لعبة Dragon Rage، تختيم هاي اللعبة. okay، عندنا هاي ال characters، طبعا تقدرون تغيروها اذا تسوون شخصية جديدة، راح تعيدون من الاول. زائدا اكو فيك همينه كتبوا لي بالتعليقات انه تقدر تغير الشخصية بدون ما تخسر التقدم مالتك، بس ما اعرف ايش قد تعطيهم كم جوهرة باللعبة. ان هناك قالوا لي يم النافورة اكو واحد، صراحة ما دليته. قالوا لي يم النافورة اكو شايب، ينطيك يعني صلاحية انه تغير الشخصية، مثلا اسوي السياف وراها يعني عادي اكمل انا شخصية السياف لحد وين ما واصل، لان صراحة المسدسات ما عجبتني. بس ما لقيت الشايب. اكو بنية توقف هنا وولد هنا هم يوقف، او يشبه الشايب، كأنه شايب، بس يا اخي ما طاني شي وما اقدر احكي وياهم اصلا. فبعدين نشوف. المهم تختيم الحلقة. بالحلقة السابقة شفنا واجهنا التنين الثلجي، التنين الثلجي بالحلقة السابقة، ونقضت البنية اسمها نونو، اسمها نونو او انيكا، شفتوها انتم سابقا. okay، خف هذا الشايب. لا مو هذا، هذا هو اللي ساعدني، طاني يمكن اللي ساعدني بمواجهة التنين هو هذا الشايب. okay، راح نشوف اليوم الحلقة الثالثة شنو المهمات اللي عندنا. ندوس هنا. okay، خلينا نشوف جو. تمام. enjoy، هو هذا الشايب دا يقول تعالوا للمكتب مالتي. شكو هنا. okay، راح يعطونا اظن مركبة نطاني، هاي الطائرة، الزلاجة، الطيارة. حلو. هنا بال friend شنو عندي؟ طلب صداقة جاني. عندها تجيني طلبات بس ما اعرف يعني هذول الصينيين عرب، اكو اسمائهم من بينه. سوى ندوس هنا، خلينا نشوف وين راح يوديني. تمام. شخص ما ادري وين نروح. حسنا، ماذا الآن؟ okay، هنا زائد شنو عندي؟ ال social هاي هيج، ال monitor، ال monitor. okay، انا كان عندي الدراجة، اقدر اغير لونها، اقدر اغير لونها مين؟ مستقبلا لو لا. عندي هاي مطيني اشارة عليها، اقول له craft، صنع craft. okay، بعد زوايا مكتوب عليها معلومات بالرياض، رياضيات. انا ما نطوني هاي، طبعا نطوني زلاجة بس ما اعرف هسه شنو. هسه انا نطون هاي، اقول له ride. ماشي، اختاريتها، راح اقول له ride. تمام، صارت هيج. بس السرعة ثابتة يا اخي، يعني نفس الدراجة. اكو لي فوق اصعد لو لا؟ rise، rise، ما بيها rise، ما بيها down، ما اقدر اعلي. المفروض اكو rise هنا، مكتوبة rise، المفروض يصعد للأعلى بس ماكو. ماشي، هسه وين نروح؟ حلو، قلت له بالمهمة، هو اخذني هناك قبل، بس يا اخي الدراجة كان شكلها احلى. الدراجة كان شكلها احلى والله. هسه رجعها. okay، صاحبنا القديم ليمونز. Let's go to the office. يلا الى المكتب. يلا هياته. Okay, join EX level up، ما ادري شنو هي هاي. Claim هنا. Okay, join. خلينا نشوف هنا شنو عنده. Claim حاليا مجرد جوائز كله. هنا عندي اضافة ثانية اللي هي ال skill. Okay، اعطوني هنا مهارات جديدة. هاي مثل النجمة. هنا اقدر اختار الركضة او مثل العين هاي المرسومة. Okay، هنا شنو اختار بالنص؟ Attack مثلا، فد هجمة معينة. افتح هاي مثلا. المهارات نقول له upgrade all همين، خلينا كلهم يتطورن. هنا عندي هاي المهارة مال النار active. Okay، نشوف التكملة شنو يريد. The gear department has detected the signal emitted by a dragon embryo on the ocean floor of the Sea of Japan. You should understand that once the dragon يبدو ان العالم في خطر. Therefore, we are sending out a team. Performance in the It's the right thing. جوهان. Hey, don't be so insolent. How dare you steal your leader's line? ليش تقاطع المدير اثناء الكلام تقريبا؟ It is also only fair for me to warn you that this is an SS ranked mission. هذا الشايب مسوي له تمثال على هاي ايده نفسه، لازم هذا مالته القبوط. Okay, you should know what the means. That means I won't be much use if I go. In fact, I'll just be a burden to the team. يلا راح يقول انا ما I just stay تحتاجوني. home and provide moral support. يقول انا ما تحتاجون، حروح. هذا Even though you're absolutely useless in battle, you can be our good luck charm. Seeing as the last two times we took down the Dragon Lord, you were there. يقول انت يجوز ما تفيدني، بس انت حظك حلو ما شلون يعني، وانه ويا التنانين مرتين يعني عشت وما متيت او ساعدتنا، شيء من هذا القبيل. Okay، شنو المهمة التالية؟ Brother, my brother. هذا واحد دا يخاطبه، دا يحكي وياه بالخيال، اخوه الصغير. Welcome new characters، شخصية جديدة. هلا بعد دخلة مالته. What are you doing? Is it fun entering someone's mind? Just look at them. I'm so angry at them for you. Really. يقول له هذا مضحك يعني تدخل على عقلي. هذا يقول له دباع عليهم، انا غاضب من شلون. خلينا نفتهم. Your life would be truly حكى على الاميرة ام الشعر الاحمر. I have a لك special deal for good customers. Cost you a quarter of your life. Yes? Don't try to tempt me. I'm immune to it. My brother, you've been pretending who you are anymore. None of them have discovered Bad that kid. it was هاي هنا you who تعليقات killed the two يكتبون. Dragon Lords. How It's so good. هاي تعليقات الجماعة كل اللي فوق، بس ما اعرف شلون يكتبوها يعني على الفيديوهات بعدين بداخل اللعبة لو شلون. Leomund's hair look like شخصية ما ادري بيها لعبة. Dragon Rage 3 كاتبين. شنو هاي؟ Earth to Luminous. Get our luggage ready. We are going to Japan for a Okay، رايحين الى اليابان. حلو. Japanese I know is kawaii. I can't even act as an interpreter. نقول انا اعرف باليابان قليل. The Japan division has established Chinese as a language in all regions, just like our college. You'll find no language barrier over there. يقول هناك راح تلقي يابانيين يحجون قليل من الصين او اللغة مالتهم معظمها مثل الصين ومثل الموجود بالكلية. Language over يقول له راح تلقي اللغة زينة يعني تقدر تحكيها. All right, you three. وين المهمات؟ فين المواجهات؟ Okay، رجعت على الدراجة احلى شكلها. بعدين يعطونا سيارة وزلاجة طايرة همين، يمكن يعطوني اياها بغير مكان صارت، او يعطوني قطعة لها ما اعرف. Okay، هاي مكالمات هنا. شنو ايش قد الرقم؟ Weather for the next few days? طبعا هيك اتصلت رقم لا على التعيين. هسه وين؟ لا تقول راح يرجع للشايب، ترى ضجت. هم زين. جماعتي هنا. هلو. You've done well for a newbie. As the current chairman of the student union, I welcome. كانسل القنصلية. قال مبروك وانا راح بك في القنصلية، انت كنت جيد. I formally invite you to the Lion Heart Society. انت ما مرتاح لك. قال انا هم ارحب بيك بال Lion Heart Society. ما شنو هذا؟ Johan Chu. Allow me Johan to remind Chu. you that Lion Heart جوهان is the شو هو losing streak صيني مدري ياباني هذا. the event. Happy love friendship world peace و get strong want to be a كايو want to be كايو اللي اعرفه يعني شلون حاكم على كوكب ما Dragon Ball Z. Friendship شنو بالله دافت عليها. اختاريت الصداقة ما اختاريت غير شي. اوه جو شتاء صار، جو تغير. زين ليش الدنيا تغيرت هنا؟ طاط. هلو يا نو نو عزيزتي نو نو. يلا. The Japan division has always been very secretive. Headquarters doesn't have that much control over it. هاي بنات الحلقة لازم صاحبي يتزوج هاي. اوكي. I've looked it up هاي on the Night Watchers. لازم. forum. Every agent who's No, there's absolutely no No, need to no. worry. 60 years ago, the prince. Aniki is so amazing. It's no wonder that Aniki. هاي ايش بيك؟ حتقول I love you دربو اخنقك. نيموز هي اسمها انيكي همين او نو نو. شيشب there is a relationship makes us what's wrong. شو؟ Aniki. Luminous, try not to die out there, okay? قلت له لا تموت هناك. هو راد يقول انا احبك بس هي قالت له لا تموت هناك يلا هاي. Don't worry about me. ما اعرف شو يقول يستحي. ما ادري انا اخترت اجابه غلط ما خليته يعترف. Dead yet. هنا اقدر اعلق اكتب شغل حلو مثلا. Slayers cannot شغل rest on my shoulders حلو. forever. تقدرون تعلقون على It will eventually على اللعبة. be passed down باو the شغل حلو. hands. اذا تقرون ها شباب هاي انا كتبت شغل حلو. Don't worry, Eva. علي العراقي. Those kids are good at creating miracles. ليه علي العراقي كان هنا هسه يطلع المفروض عندهم. انها اليابان. عالم اليابان. Chief, the delegation from Castle College is here. اوكي طلاب لقد جاءوا من الكلية. Please show them in. نن. عرفت هذا ابو الشمسية ابو الاحمر اللي حاطين صورته. شخصية جديدة انضمت ويانا وشخصية اخرى. اي هي شار سيف هذا رأسا. هذا شمر الشمسية وهذا ليمونز. اساس بنات اجوا لابسين مال البنات. هاي حلوة حلوة هنا. هاي بنفس الوقت دا يعلقون. انا من هناك كتبت. شخصية جديدة هنا. واو نينيما وجهها فشي قمر قمر. شابتر 2 وصلنا. حلو. هذا صاحبي. زين ليش ما لابس مثلهم؟ تمام. On behalf of the Japan division. Thank you for everything. With the right help from طبعا وصلت الحلقة وصلت إلى 20 دقيقة يعني خلصت. عبارة عن فيلم اللعبة. بس خلينا نشوف شكو ماكو. ها يعني اللعبة عبارة عن فيلم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. ما هذا؟ ملاك جانا ملاك. صاحب شلون يباوع بيكو. اوه. Oh, here we are, here you are. باوعت هي. Wow. مع التعليقات كومو لي فوق. هاي قاعدة تلعب. هذا حاط خشمه، حاط خشمه بالنص. ال Play مالته وردي، PlayStation محمول. So cute. اي والله واحد كاتب so cute. ما اعرف شو ماكو معارك اليوم. يا قاعدة تلعب. وهاي همين الاول وحدة. نم ني نيميا نيما. هذول اثنيناتهم اميرات رهيبات. ماذا الان؟ Everyone, listen up. I am going to make an important announcement concerning our greatest enemy, the Devil Clan. The Devil Clan. بشرية. ونقضي عليه مرة واحدة ونهائيا. Okay، ذولا جاي من حول العالم، كل شخصية جاي من حول العالم، هو سوى لهم دعوة. And since the operatives from I would like to know their honest opinion. Do you agree? شخص الاحمر fight لو peace. Fight fight، انا جاي على ال fight. يلا let's go. And I wish to end the old era for all of us. واحد يعرف نفسه على الاخر. هاي لا تقولي ما تحكي راح تكتب. ايش تسوين؟ ايش تسوين؟ ايش تسوين؟ قاعدة ترسم. صار عصبي. Be a good girl, Larry. I don't have the time to keep your company today. Man, I didn't figure Chise Gen to be a siscon. Stop teasing around, unless you want Chise Gen to cut your tongue off. آخر واحدة لو بالنص. آخر واحدة. ما أفتي شنو ذني يعني الصراحة. أوه، قتال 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 في منتصف ما هذا الوحش اللي بالنص؟ معقول هم هذول الأشرار؟ واحد منهم شيتوا علينا. Okay، صار عندي هواي حركات اني. اوه، الستي. العراقي would come with me. Okay، انا اجي وياك. Okay، put on. ده يقول لي البس هي الهدوم. حلو، نطاني هدوم جديدة. صرت ياباني. في اليابان. هاي مو الاحمر. Okay، نطونا اني الملابس هاي الجديدة، بس خلينا نشوف وين راح يوصل. This is Sakura Yabuki, my silhouette. Sakura Yabuki. هسه تمام، نحن في اليابان. طلع ما ادخل جو هنا. I'll briefly introduce you to our target today, the Devil Clan. Sakura, how do you like the new equipment? ساكورا بدلت. Yes, it fits. According to our intel, our target is Akira Sakurai. أكيرا ساكوراي اسمه. الهدف مالتنا. As ordinary girl Madoka Ogata, I'll attract the target's attention. ايش تحكي هاي؟ Madoka Ogata is an innocent shoujo girl heading to Hokkaido. طبعا الشخصية جايبيها صدق يابانية، اللهجة أو اللهجة مالتها يابانية مبينة من دا تحكي، البقية لا أجانب. Let me follow Miss Yuka to protect her. Okay نروح سوا، ليش أروح وحدي؟ يلا جود. This is blood. Watch out, we have company. I know this smell. انتبه، لدينا رفقة. أنا أعلم هذه الرائحة، إنها رائحة الشياطين. Okay، شيتوا علينا، راح يشيتون علينا. إي جوي، هلا بعد دراجاتهم. Okay، ولو كل شيء ما مبين. روح في اليابان، في اليابان، انها اليابان. شنو ايش حيضربوني؟ Okay، ابتعد. صدق قويين ذولا، يعني طاقتهم قوية. راح قويين والله، قويين بهاي الحركة. هاي دا يضرب صواريخ علي هنا، فشي موجه علي. كتلته، يعني قويين. سيب بالك جميل، سيب بالك جميل، بس انا مستغرب الاشاعات اللي بتطلع عليهم. سيب بالك جميل، في حاجات غريبة، حاجات تظهر، حاجات تختفي، بس انا واثق من فوزي، واثق من فوزي. اذا كتبونا ارائكم بالتعليقات ولا تنسونا بال like. كان معكم علي العراقي وتحياتي.